تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون يومئذ النعيم ثم لترون عين اليقين ثم لترون يومئذ النعيم والعصر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ويريدون نشر المجلات له أعددا يحسب إن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة ثم أدرك ما الحطمة نار الله الموعدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة كأنها ممددة ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم أئمة لله أريد يا بني إخوة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت لتطعمهم وأمنهم من حول أرأيت التي تشبه فذلك التي اليتيم ولا يحض على طعام المسكين والمصلين لكنهم عن صلاتهم ساهون لكنهم يراءون إنهم للمعون يصلي في ربك ونهار إن شفيعته هو الأبتر قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عبدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عبدون